اللي هجاوب اسرع هو اللي هياخد الفلوس. اول حاجه الكلمات المعكوسه. يا لهوي لا ميم خ ضاد ت. مخدر. برافو عليك. غلط. تضخم. مظبوط. تعليلي. حد فيكم يقدر يشرح لي يعني ايه تضخم؟ اقول سعر الجنيه بيقل، الدولار بيزيد، والدنيا بتغلى، مش دي انفليشن؟ صح. عايز كلمه ليها علاقه بالبنوك بحرف ت. تيلر. تي مش ت. توفير اللي هو مظبوط. مش ايه هو حساب التوفير بقى؟ زي التوفير اللي هو بتحط فيه فلوسك بيبقى فيه فايدة بس أقل من فايدة البنك. يا حساب توفير اللي هو زي بتاع البريد. اللي يعرف الاجابه يكتب لنا في الكومنت. بنات قلت توفير، ما ينفعش اخدها. توفير صح. ممكن اخش على فلوس اللي بعدها. لا في كلمه واحده ايه هو بنك المركزي؟ البنك الكبير، غلط. البنك المسؤول عن كل البنوك الصغيره. في كلمة واحدة. هو مظبوط، الاجابه صح. بس ازاي تقوليها في كلمه واحده؟ هي ليها كلمه. هو بنك الحكومه، بس هي تقدر تاخد 200 جنيه عشان قالت برضو ان هو بنك المسؤول عن كل البنوك. هل البنك يقدر يطلب منك رقم سري في التليفون؟ لا صح. خدي 200 جنيه. طيب بصي بقى يا حبيبتي. لما تشتري حاجه تقسيط بدون فايده ده معناه ايه؟ يعني معناه انه لما انت تشتري حاجه هتقسط، يعني كل شهر هتدفع الاماونت اللي انت اوريدي متفق عليه انك تدفعه من غير ما يزود لك حاجه زياده، من غير ما البنك ياخد منك فايده من ده. مظبوط، وهي سرقت فلوسك. طب شكرا.